لا حديث الآن إلا عن قيام الساعة ونهاية الزمان. حدث هنا وآخر هناك يبشر بهذا الحدث الجلل والعظيم. أمس كانت علامات الساعة الصغرى قد ظهرت، واليوم يدب الصراع والتراشقات والحروب العسكرية وانشطار صخرة عظيمة باليابان إلى نصفين في مشاهد مثيرة تنذر بقرب نهاية الزمان. وهل انشطار صخرة بهذا الحجم المخيف إلى نصفين هي علامة من علامات الساعة؟ هل يمكن أن تشهد اليابان اللحظات الأولى لنهاية هذا العالم وقيام الساعة؟ هذا ما سنعرفه معا. إلى التفاصيل، أهلا بكم. ذكرت تقارير صحفية في اليابان أن صخرة معروفة بحجر الشيطان القاتل انشطر إلى نصفين اثنين، فيما يسري الاعتقاد الأسطوري بأن كل شخص يقترب منها يكون مآله الموت، وهو ما جعلها تثير فضولا وتخوفا واسعين بعد روايات غير مؤكدة عن مشاهدة أجسام غريبة قد ظهرت بعد الانشطار وسماع دوي أصوات مريبة قد أفزعت البعض. بحسب صحيفة الجارديان البريطانية، فإن الأسطورة اليابانية تقول إن هذه الصخرة البركانية احتضنت الروح الشريرة لشيطان على هيئة امرأة جميلة. يقال إنها كانت جزءا من مؤامرة حاكها أمير حرب إقطاعي لأجل اغتيال الإمبراطور توبا الذي حكم البلد الآسيوي بين عامين 1107 و 1123. انشطرت الصخرة إلى نصفين من جراء هطول الأمطار، فيما يعتقد البعض في اليابان أن الموت يتربص بكل ما يحاول الاقتراب من هذه الحجر أو من هذا الحجر المنحوس. تقع هذه الصخرة في محافظة توشيكي على مقربة من العاصمة اليابانية طوكيو، وسط توقعات بأن تكون قد انشطرت بالفعل خلال الأيام القليلة الماضية. وبما أن الصخرة لها طابع بركاني، فقد نبه بعض مستخدمي المنصات الاجتماعية إلى احتوائها على غازات وصفت بالغازات السامة. وقال أشخاص زاروا المكان بالفعل خلال نهاية الأسبوع الماضي أنهم فوجئوا بانشطار الصخرة التي لطالما أحاطت بها الأسطورة واعتبرت بمثابة خطر محدق. أبدى بعض الزوار خوفا فعليا من الاقتراب من تلك الصخرة، ظنا منهم أن الأذى قد يلحق بهم بالفعل من جراء الروح الشريرة التي يقال إنها موجودة بالفعل في الموقع. في وقت سابق تحدثت تقارير صحفية عن بدء التصدع والتشقق في تلك الصخرة منذ سنوات طويلة، ثم جاء المطر في فصل الشتاء الحالي ليجعلها تنشطر بالفعل وسط هلع وفضول ممن يؤمنون بالأسطورة وبأنها قد تكون بالفعل مؤشرا لنهاية هذا الزمان. أكد الدكتور علي جمعة مفتي الجمهورية السابق أن علامات كثيرة صغرى قد ظهرت بالفعل، وأنها تحققت منها 3 علامات وتدل على قرب علامات الساعة الكبرى ونهاية الزمان، مثل هلاك نخل بيسان في فلسطين، وانخفاض بحيرة طبرية، وأيضا انخفاض عين زغر بالأردن. رأى الشيخ عبد الحميد الأطرش رئيس لجنة الفتوى الأسبق بالأزهر رأى بأن علامات الساعة نوعان، علامات كبرى وعلامات صغرى، مؤكدا أن بعض الصغرى منها قد ظهر بالفعل، لا سيما منذ موت النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وأوضح الأطرش أن من علامات الساعة الصغرى أن ترى الحفاة العراه رعاة الشاة يتطاولون في البنيان، وأن تلد الأمة ربتها. وعلامات الساعة الصغرى كثيرة جدا، واضحا أنه لم يبقى إلا علامات الساعة الكبرى، ومنها طلوع الشمس من مغربها وظهور المسيح الدجال، وأن تدنو الشمس من الرؤوس حتى تكون بينها وبين رأس الإنسان قدر ميل، وهو ما تكتحل به المرأة. أكد عالم الأزهر الكبير أن موعد قيام الساعة لا يعلمه إلا الله عز وجل. السؤال هنا: أين تقوم؟ وما الأرض التي ستشهد هذا الحدث؟ هذا أيضا من الغيبيات. وكل ما يقال الآن عن الحدث الجلل وقيام الساعة ليس أكثر من مجرد تكهنات وخرافات، مثل ما يردد الآن حول صخرة الشيطان باليابان، نافيا أن يكون انشطارها هو علامة من علامات يوم الساعة. ماذا عنكم؟ هل تؤيدون كلام الأزهر فيما يثار الآن حول نهاية هذا الزمان؟ شاركونا بآرائكم.